तो इस दम को सुनने के लिए तमाम ख़वातीन हज़रात बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद कर ले और पूरी तवज्जो के साथ इस मुकम्मल दम को समाअत फरमाएं। और दौराने दम आपकी जो भी कैफियत हो कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कैफियत से ज़रूर आगाह करें। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين
أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحقنا نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحقنا نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي
كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله
الصمد بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم
القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحقنا نادع عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين
أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاديا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي
كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين أجب يا جبرائيل يا ميكائيل يا رفتمائيل يا تنكفيل بحق يا بدوح يا بدوح يا بدوح بحق نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضيا في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء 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 الله صمدي بحق إياك
نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين